بسم الله والحمد لله وبعد. من العبادة العظيمة الفاضلة في هذا الشهر المعظم والتي لها اختصاص فيه عبادة العمرة عندما تقع في رمضان، ولها دليل يبين فضلها، وهو ما رواه البخاري ومسلم حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لامرأة: ما منعك أن تحجين معنا؟ فذكرت له سبب، ثم قال: فإن كان رمضان اعتمري فيه، فإن عمرة في رمضان حجة، أو نحو مما قال. في رواية عند مسلم قال: فإن عمرة فيه تعدل حجة. وجاء هذا الحديث بتسمية هذه المرأة بأنها أم سنان الأنصارية. وثبت هذا أيضا من حديث عن أبي طليق الأشجعي يقول: طلبت مني أم طليق جملا تحج عليه، فقلت: قد جعلت في سبيل الله. فقالت: لو أعطيتني لكان في سبيل الله. يقول: فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: صدقت، لو أعطيتها لكان في سبيل الله، وأن العمرة في رمضان تعدل حجة. جاء من حديث أنس أيضا، وجاء من حديث أم معقل، وجاء من حديث آخر، وغيرها من الحديث التي يفهم منها أن العمرة في رمضان ليست خاصة بهذه المرأة، وإنما هو حكم عام. ولذلك كان السلف يحرصون على العمرة في رمضان، وقد أثرت العمرة في رمضان عن جمع من التابعين كان سعيد بن جبير ومجاهد وعطاء وعبد الملك بن أبي سليمان وأبي عبد الرحمن بكر بن عبد الرحمن وغيرهم، بل كان أهل مكة يعتمرون في رمضان من الجعرانة، وهذا صنيع سعيد بن جبير ومجاهد ونحو ذلك. ولذلك كان جمهور من الفقهاء يسمون العمرة برمضان بالحج الأصغر، وهذا جاء منصوصا عن الإمام أحمد وعن الشافعي رحمة الله عليهم أجمعين. على كل من تيسر له العمرة فقد أتى عملا عظيما، ومن لم يتيسر له فالحمد لله، الأمر كله قائم على أنه عمل من الأعمال المسنونة. هذا والله أعلم، صلى الله عليه وسلم نبينا محمد.